هرب التمساح من شنطة أحد المسافرين وتوجه لمؤخرة الطائرة. لما الركاب شافوا التمساح خافوا وصاروا يركضوا لجهتها الأمامية. اكتب الله يلطف فينا وحط لايك واشتراك. هذا التغيير المفاجئ بالوزن خلى الطيارة تفقد توازنها وسقطت بشكل مفاجئ واصطدمت ببيت قريب من مكان الهبوط. الحادث كان مأساوي لأنه من بين 21 كائن حي كانوا على الطيارة 20 شخص ماتوا. التمساح هو الكائن الوحيد اللي نجا من حادثة سقوط الطائرة لحتى يجي شخص وقام بقتله فورا.